السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بلح الفرنسي الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون شايف انه الاسلام حاليا بشكل عام بمر بأزمة، وشايف انه الاسلام غير ملائم لفرنسا وللجمهورية الفرنسية، وعنده هيك طلب بسيط للمسلمين انه يعملوا له هيك اسلام نسخة فرنسي، اسلام اكثر ملائمة للجمهورية الفرنسية. L'islam est une religion qui vit une crise aujourd'hui, partout dans le monde. Nous ne le voyons pas que dans notre pays. C'est une crise profonde qui est liée à des tensions entre des fondamentalismes, des projets justement religieux et politiques qui, on le voit dans toutes les régions du monde, conduisent à un durcissement très fort. Et nous avons mené un vrai travail, une vraie réflexion avec le Conseil français du culte musulman. Et c'est ce chemin que nous allons ouvrir ensemble, c'est-à-dire essayer ensemble de bâtir une organisation qui va nous permettre, je l'espère, je le crois, de construire un islam des Lumières dans notre pays, c'est-à-dire un islam qui puisse être en paix avec la République. Enfin, l'ambition de former et promouvoir en France une génération d'imams, mais aussi d'intellectuels qui défendent un islam pleinement compatible avec les valeurs de la République est une nécessité. ليش هيك يا مسلمين؟ ليش هيك إسلامكم مر بأزمة؟ ليش هيك عندكم نزعة انفصالية؟ ليش مغلبين عمكم ماكرون؟ ليه ما تعملوا له هيك إسلام فرنسي نسخة فرنسية ملائم لفرنسا؟ ليه؟ ماكرون حبيبي، ماكرون. شوف حبيبي، أنا يعني مش مسلم، ما إلي علاقة، ومش كتير بعرف بتفاصيل الإسلام، ما عندي كتير معلومات عن الإسلام، بس اللي بعرفه ضمن معلوماتي البسيطة والمحدودة بالإسلام إنه الإسلام ما بيجي نسخ. ما في نسخة فرنسية ونسخة ألمانية ونسخة إيطالية ونسخة إسبانية ونسخة سعودية ونسخة أفغانية، ما في. الإسلام بيجي نسخة واحدة. عجبتك هالنسخة اعتنق الإسلام، ما عجبتك ما تعتنق الإسلام، بكل هالبساطة. أنا مثلا مش مسلم، ما بنفع أروح والله لأصدقاء المسلمين أحكي لهم في مجال بس هيك يعني تعملوا لي دين ملائم إلي أكثر، ما بزبط. بعدين كيف يعني إسلام نسخة فرنسية وإسلام ملائم أكثر لفرنسا؟ كيف يعني؟ يعني المسلمين يغيروا قبلتهم، بدل مكة المكرمة يصير برج إيفل توغيفيل، بدل ما يحكوا الحمد لله يحكوا ميرسي إديو، بدل ما يحكوا أستغفر الله يحكوا إكسكيزو موا باردون إديو، بدل ما يحكوا إن شاء الله يحكوا إن شاء الله إديو. لا بشكي تيفو بالمرة، تيفو عليك وعلى اللي بفكر زيك. بعدين انت يا ايمانويل ماكرون يعني ما عندك شغل بفرنسا كرئيس فرنسا؟ فجأة بتتدخل في لبنان، فجأة بتتدخل في الإسلام. اشتغل بفرنسا يا زلمة، حلل راتبك، حلل الفرنكات اللي بتاخدها. تييه امبولي تييه. بالنسبة إلي امبولي وانا جينو باغلي فرونسي با. بس يا نيكولا يا حبيبي، لازم انت والمسلمين تفهموا انه فرنسا دولة علمانية، داكور؟ اها، قلت لي علمانية. طب ادخل على ويكيبيديا واكتب علمانية، سيتبين معك انه معناها الآتي: العلمانية هي فصل الدين عن الدولة، فصل الدين عن الدولة، فصل رجال الدين عن مؤسسات الدولة، مع احترام حرية الأفراد، يتدينوا أو ما يتدينوش، يتحجبوا أو ما يتحجبوش. انت كمكرو وغير مكرو مالكم مش علاقة، هي العلمانية. أما فصل الدين عن المواطن غصب عنه، وفصل الحجاب عن المحجبة غصب عنها، ورفض الاختلاف، ويكون بدك كل البشر شبه بعض وشبهك، هاي للأسف مش علمانية، هاي إلها اسم تاني. إيش الاسم يا نيكولاس؟ إيش أطراف لساني؟ فاشية، تطرف، كراهية، يمين. غير انه العلمانية بفرنسا بتيجي يعني مميزة شوي، سباسيال. العلمانية بفرنسا لائكية. شو يعني لائكية؟ يعني وركزوا لي فيها منيح، ان الدولة لا يجوز لها ولا بشكل من الاشكال انها تتدخل بشكل المواطنين ولبس المواطنين ودين المواطنين وتدين المواطنين وأفكار المواطنين وتوجهات المواطنين. ممنوع تتدخل ولا بشكل من الأشكال. ماذا نفهم من هذا الكلام؟ نفهم إنه ماكرون، إيمانويل ماكرون الرئيس الفرنسي، هو اللي لازم يشتغل على حاله عشان يصير ملائم أكتر للجمهورية الفرنسية.
ردها يا ماكرون إن استطعت. نا نيكولا، انت عم تفهم ماكرون غلط. هو بكل بساطة بده يحارب التطرف والإرهاب، دكور؟ بالضبط، وأنا هذا اللي مخوفني. او مون ديو، هذا اللي مخوفك؟ بالضبط، هذا اللي مخوفني. ليه؟ لأنه أنا شخصياً بس أسمع حدا من أوروبا أو أمريكا أو أي مكان بالعالم بيحكي إنه بده يحارب التطرف والإرهاب، بخاف وبحط إيدي على قلبي. والله ليش؟ لأنه صار لهم من 2001 عم بيحاربوا التطرف والإرهاب. شو النتيجة؟ هلأ بال2020 جاوبوني، شو النتيجة؟ النتيجة إنه التطرف زاد والناس عم بتموت، لدرجة إنه ضحايا محاربة التطرف والإرهاب أكثر من ضحايا التطرف والإرهاب نفسه. فأبوس إيدكم، خلص حرب على التطرف والإرهاب، سيبوه بنشف وبموت لحاله، سيبوه. خلونا نستخدم مناعة القطيع. بعدين ليش دايما الحرب على الإرهاب والتطرف بتستهدف يعني إرهاب معين وتطرف معين بيجوا من فئة معينة؟ ليش ما بيستهدف أو بتستهدف كل الإرهاب اللي بيجي من كل الفئات، كل التطرف اللي بيجي من كل الجهات؟ جد نيكولاس، في جهات تانية وفئات تانية بتعمل تطرف وإرهاب؟ في، بس ماكرون، إيمانويل ماكرون ما بيسترجي يجيب سيرتهم، ولا بيسترجي ينتقدهم، ولا بيسترجي يوجه لهم كلمة واحدة أو ملاحظة واحدة، ما بيسترجي. ما أحلى ماكرو يطلع على المنبر ويحكي على الهندوس، والله بن زايد بفرمه. بعض هذه الإرهاب سببه أفكار وإيديولوجية راديكالية، بعض الهجمات أسبابها أمراض نفسانية. بالنهاية يا إيمانويل ماكرون، يعني خليك ببلدك، لا تتدخل لا بالإسلام ولا بلبنان، خليك ببلدك فرنسا. هم الشعب الفرنسي ليش انتخبوك؟ ليه؟ عشان تكون رئيس فرنسا. ما انتخبوك تكون رئيس لبنان ولا خليفة مسلمين. احنا عارفين مين رئيس لبنان وعارفين مين خليفة المسلمين، فخليك ببلدك. طيب وانت كمان سيبك من فرنسا وماكرون وخليك في بلدك، دكور؟